تعالي يا ولاد عم كينج عازمنا على العشاء او على الفطار، مش عارفين هنشوف دلوقتي. هو أنا معرفش اسمه ايه، بس انا سامر وعمي كينج. يلا بينا نشوف هبدأ ايه في المية. عمال يحط يدلق في المية كل حاجة، الأخضر وكل حاجة. ايه ده خس وجرجير، وايه ده يا لهوي، ده جمبري، بيحط جمبري في المية مع الخس. يا نهار اسوح، وايه اللي نزل في الآخر ده لحمة يا ولاد، وايه يا ولاد المية الأتاي الحمرا دي، نهار اسوح عليك، وايه اللي بتعملوه ده، وايه اللي بتاكلوه ده، عجين ده ولا ايه دي، ولا بربور البحر ده ولا ايه ده، شكله بربور البحر. بصوا اول ما بابا يمسك الحاجه ياخدها العيال تقول لا تتقبل، شكوا ازاي بس يا بنت انك ليها بابا مكانش يا بنت، مفيش تربيه خالص. هم بقى دخلوا على الحله الكبيره. يما انا خايفه من الحله دي، هو انتوا كده بتسووا الاكل ولا انتوا بتنقعوه ولا ده اكل بكره ده ولا ايه، يعني انتوا كده ناقعينه بكره ولا هتاكلوه دلوقتي؟ ده بياكلوا ده ملحقش يستوي. طيب لسه ما استواش يا ولاد، يا ولاد استنوا شويه، طب هاخده ولع عليه النار. طيب مش انا عارف انك له كده يا ولاد، استنى لما اولع عليه النار حبه. وانت يا عم ست كل ده وبقى تاخد الجرجير ولا السبانخ اللي بتاكلها دي، ايه ده يا عم اللي انت بتاكله ده؟ انت يا بت يعني انت يا بت بابا ما خدتي جمبري يا بت، عماله تسلك الجمبري انت من الحل. انت يا بت استني اما اكل واحده، ما اكلتش واحده يا بت. خد يا عم الحاج خد، هو ايه اللي خدته ده؟ انتوا مفيش فايدة فيكم، مفيش مرة اجيلكوا اقلكوا عاملين اكل عدة تتاكل، تعزمونا كل مرة كده على القرف بتاعكم. طب والمية اللي في الأحد هتشربوها ولا هتعملوا فيها ايه؟ ولا هغسلوا فيها رجليك ولا انت دي فيتامينات للشعر ولا ايه؟ انا مش فاهمة يا ولاد انتوا بتعملوا ايه ولا بتاكلوا ايه؟ هي لما ده عاجبكم بالهنا والشفا يا حبايبي.